الذكر وإنا له لحافظون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها المستمعون الكرام والأساتذة الأفاضل، إني أريد أن أقدم إليكم خطبة وجيزة حول موضوع فصيلة القرآن. من المعلوم لديكم أن الكتب الموجودة بين أيدي الناس لا تعد لا تحصى، أكثرها التي صنفها الإنسان، ولكن بعض الكتب الذي لم يصنفه الإنسان بل هو منزل من الله عز وجل، كالتوراة والإنجيل والزبور وصحف إبراهيم وموسى عليهما السلام والقرآن العظيم. أيها المستمعون الكرام أصدقائي، إن نطلب هذه الكتب ونبحث عنها في أطراف العالم كله على هيئتها المنزلة والصور الحقيقية، لم نجد ولم ندرك إلا القرآن الكريم، فإن الله تعالى هو حافظ بنفسه لهذا الكتاب، كما ورد في قوله عز وجل: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولهذا لم يستطع أحد من أعداء الإسلام والدين أن يحرف حرفا من حروفه أو يبدل كلمة من كلماته أو يأتي بآية أو سورة من مثل سورته أو آيته، ولا يقدر الكفرة والمشركون إلى يوم القيامة. أيها الإخوة، إن الله تعالى قد من علينا منا عظيما وإحسانا كريما إذ جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم صاحب القرآن العظيم، وأعطانا كتابا عظيما هدى للناس جميعا، كما ورد في سورة البقرة: هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فعلينا أن نؤمن بأنه كلام الله ونتلوه حق تلاوته كي ننال حسنات كثيرة على تلاوته، كما قال صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، وإن لقارئ القرآن وتعليه مراتب كبرى ومنازل عليا، كما ورد في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلك عند آخر آية تقرأها. فعصارة الخطبة أن القرآن كلام الله، وهو خير الكلام وأفضل، وحامله في صدره خير الناس وأفضلهم في الدنيا والآخرة، وما علينا إلا البلاغ المبين.